الغرفة الثامنة. صوت الغواية ملعقة. في الكأس شيء ما يحرك، لا يحركنا الفراغ كما ادعى. نحن الثبات وزهرة مغروسة في اللون، في ماء تجمد في الخشب. طعم الغواية فكرة تحت اللسان وفي التلافيف البعيدة للدماغ. تحرري يا مفردات، وجابه صلف الخطيئة بازدراء المعتقد. ما كل معتقد طريق، ضاع منا العمر. نتبع قدة ونخاف من أخرى، ويلهينا التأمل مثلما غيبوبة الأفيون تحجبنا عن الذات التي ألقت بنا حملا على ظهر الليالي الضامرة. نعدو وتعدو، لا غواية كالذي لم يكتشف. دعني هناك أقلب اللذات أنهبها، لأني لا أرى فيها سوايا. أنا المشرع والضمير، أنا القبيلة والطواطم، فاغويني بالغيب أكثر. لا تفسر لي بياض الثلج في القطب البعيد، ولا تحاصر ما أرى فيما أراه. سأهدم الماضي وإرثا لا يناسبني، لأني الفكرة الأولى لهذا الكون. أضمر نية للبحث عني، عن حبيبتي التي قالت ستنبت من بذور الضوء. رائحة الغواية تغرق التفكير في حبر الرسائل، تفتح الشفتين كي لا نختنق، كي لا نصاب بدهشة مما يصاب بها العشيق المبتلى. صعدت من الأشواق أعلى، أنت ذنبي، والخيوط تحوك أهداب الوسادة. جائع قلبي لنبضك، تائه في الشوق حتى سدرة الحي القديم. وربما هي رغبة في أن نعيش، ورغبة في أن نموت، ورغبة في أن نوفق بين طعم الشاي والزيتون، بين الجوع والجوع، وآثار الدماء على الرصيف ومطلق النار القريبة. يا حبيبتي البعيدة خلف هذا الرمل، أخشى أن نظل كما أرى، فاستنزفيني ما استطعت، ومزقي عني ثياب الليل، أو قولي كلاما في الهوى لا ينتهي عند القبل. لون الغواية زرقة في البدء، ثم يفر من نهديك طير الكاردينال. هي ريشة حمراء تسقط فوق جلد دافئ لترتب الإيقاع بين النبرتين. شهيق لهفتنا معا وزفير آخر همسة، هذا الجنون اللحظة الملساء، جبن الجلد من أن يقتفي أثر الأصابع في مخيلة اللقاء على الشموع. وتضمر النار الكثير من البريق وشدة في الجذب، فارتقب التصاقي بك. فأصوات القذائف تشتهى ليلا، وفي وضح النهار تعيد طغيان الأنوثة للمدينة، وهي تهتز انقساما وانقيادا لانتعاضات الولاة الآبقين وشرذمات لا تفكر في غد أو ما مضى. زهر الغواية رعشة حمراء تسري في نسيج قميصك الملقى على وجه السرير. فقد تكسرت الحروف على السطور، وأربكتني في الكلام فواصل الجمل المعادة مثلما حال الرسائل. فانقذيني بالشفاه من الرتابة، علليني باقتراب مواسم الفرح القليلة، وانفضي عني النعاسة. فقد تزاحمت الرؤى وتراكمت فوقي ضحايا الحلم من حب يقاسمني الزمان، ولا مكان لنا هنا أو خلف هذا البحر أو تحت الشجر. خوف الغواية ليس في أن ضعاف قد برين بالذبول، وحيرة مدفونة بين الضلوع وفي بقايا الانتشاء. وليس قلبي باردا أو بقعة منسية، هذا فراغ ممتع فيه السكون وسابح فيه الهواء. وأنت لي صدق الحياة، تأملاتي في الضمير المرتخي بين الرغائب. ليس يرهبني ارتكاب الحب فيك، أنا أصر على التنقل بينما نخشى ونرجو.
بين تلك النار والفردوس ما عدت المنادي والمنادى، بل أنا كل المدارات الصغيرة في فضاء الذرة الأولى. لهذا لن تراني أيها العصفور، لن تشتاق لي إن غبت. ما معنى البقاء؟ وما الذي في هذه الغرف الكبيرة؟ كلنا ضعفاء صرع الوهم والتوقيت. يا حب الكبيرة لك اتسعت، بك التأمت، وإنه الصدع الذي في الروح ترأبه يداك بلمسة أخرى. وينتظر الجنود على الحدود يحاولون البحث عن موت يناسب مفردات الزاحفين إلى السياج. وفيك غزة ألف أغنية وألف محطة، والنار بأس، والحياة هنا انشغال بالذي صنعوه كي نلهو وننسى ما علينا من نهايات لنبدأها. سلاما أيها الصحب الكرام، توقعوا من الرجوع، وقد كتبت لكم رسائل للعشيقات اللواتي يجتمعن الآن تحت النافذات وفي مداخلنا الصغيرة. إنني أحصيت أسماء البحور لكي أعيد لكم لغات أهملتها المنشدات أمام جذع اللوزة الخضراء. يا حبل الغواية لا عليك الآن، نحن أشد قربا للتنازل عن بقايانا. وفي هذه المدينة من يجيد الرقص فوقك؟ ما شددت وما ارتخيت، فقط لنا أن نستجيب لدعوة الطير الجريئة أن نثور وننزع الوجع الذي فينا بأيدينا. وهذا ما تبين لي رفاق الخائفين من الخليفة. يا حبيبتي انتظرتك في الصباح، جميلة هذه البنفسجة الوحيدة. والجريء هو الذي يمضي على نهج الهوى متناسيا أن المدينة أشعلت في الزيت نارا، ألهبت جشع الخليفة، أغرقت طرقاتنا بالوهم، تابوت وموتى، جائعون وقاطع طرق، وتحت الأرض أروقة وأكداس من الحنطة. ألا إني أحبك، جاعلا نفسي لظلك شرفة وبناية بيضاء عالية كقبعة الفنار، لكي نرى سفن الغياب تشعبت لذاتنا واستعملتنا الأمنيات. يزاحم الوقت السؤال ونرتمي في حضنه عطشا وجوعا، لا مناص من اتباع القلب، هذا المارد المخبوء في قفص صغير في ضلوعك، في ضلوعي، في اليقين بأننا نحتاج ما نحتاجه من غير تفكير وخوف. ما الحياة سوى ارتياح دائم؟ ما أبشع اللحظات حين تموت بين الانتظار ورعشة الخوف المهينة. نحن أبناء الهواء، كلامنا أحلامنا، أصواتنا رغباتنا، عطر الوسادة ما يفوح من الغواية وهي تسحبنا إليها كالرضيع، كلذة في الكأس تنذر بالسخونة آخر الليل الطويل. تعالى يا حاد الشموع إلى النوافذ وانطفئ. صمت الغواية ليلة شتوية في غرفة في كوخنا الرعوي بين العبهرات وعند وادي السروي، ننسى عندها أننا ضحايا المعجزات وما نحاول أن نحققه معا. لا صمت بعد اليوم، لن أضع ضمير يعيقني هو هادم الأوقات، يتخذ المخاوف حجة لنغوص في التفكير مرات ونحجم عن مراودة الحياة. حبيبتي مدي يديك الآن، هذا الليل يحتضن الذين يقطعون الضوء أشلاء وينتفضون في وجه الخفافيش الصغيرة. رتبي لون الخزامى للهواء ونسقي بتلات هذا الورد فوق ملاءة بيضاء أيضا، كي يصير الليل أكثر رأفة بالشمع وهو يريق ماء النار فوق ظلالنا الحمراء. أنت غواية الملأى بأحلامي ورائحة السماء وما بها من مسكرات ممتعات بيننا هذا وهذا. كل ما في الأمر أني أقرأ الأيام في عينيك حبا واضحا تتصدع الأوهام في جنباته. عيناك لي قلبي، وفي عينيك أطول قصة عني وعن صور الجمال وما حوى. لا بد من أن أتبع القلب الشموس وأنتهي في مقلتيك فراشة بيضاء أو أخرى بلون الزعفران. فقط علينا الآن رسم الليل في آهاتنا وعلى النوافذ. كل شيء بيننا يدعو الحياة لأن تفيق من السبات ومن أكاذيب الخليفة، والذين تآمروا حتى يطون الوهم
يأخذنا بعيدا ثم أبعدا، والغواية أن أكون وأن أحبك دائماً.